السلام عليكم. مرحبا بكم مرة أخرى في هذا النقاش هذا اللي غادي نتناقشوا فيه إن شاء الله على الماتش ديال اليوم ما بين المنتخب المغربي والمنتخب التنزاني اللي سال كيف ما شفنا كاملين بالتأهل ديال المنتخب المغربي. أحسن ما كاين في الماتش هو التأهل، هذا هو الإجماع اللي نقدروا نخرجوا به كاملين من بعد ما شفنا 90 دقيقة ديال نفس السيناريو تقريبا ديال جزر القمر، ونقدروا نقولوا نفس السيناريو ديال الماتش ديال مالي، من غير انه في مالي ارتكبنا الخطا اللي خلى مالي ترجع في الماتش. وهذه المره هذه كنا قاب قوسين او ادنى من اننا نديروا نفس الخطا ونديروا نفس الغلط ونصدقوا في واحد الواحد. يعني شفنا في الاخر التعامل اللي كان فيه ريسك كبير من مسينا في ديك اللقطه اللي كانت غير زايده، وغادي نرجعوا لها ان شاء الله في هذا النقاش هذا. 1-0 هدف ديال ابراهيم دياز. الماتش ككل شخصيا انا اللي خرجت منه بخلاصه وهو ان الركراكي ما عمره ما كيتعلم من الاخطاء ديالو، وعمره ما كيتعلم من داكشي اللي داز عليه. الا كنا غادي ندخلوا حكيمي وهو ما جاهش 100% وغادي نكرروا نفس السيناريو ديال المزراوي مع جنوب افريقيا، راك جاب الله طحتي هذه المره هذه مع تنزانيا وما طحتيش مع جنوب افريقيا. كيفاش كتخلي الشيبي اللي دار بيرفورمانس واعره، خرج ماتش واعر مخير في الماتش الاخر ديال تنزانيا، كتحطو وكتجلسو وكتلعب حكيمي اللي بهاد التيتولاريزاسيون ديالو، بهاد الرسميه ديالو، كتوجه واحد الميساج ماشي غير للجمهور ولكن حتى للعاب اللي معاك، على انه كاينين شي لعابه لا غبار عليهم ولا يعلو عليهم احد، واخا ما يكونوش حتى في 50% ديال الجاهزيه ديالو. كلنا شفنا اليوم حكيمي ماشي هو حكيمي اللي تنعرفو وهو جاهز 100%. فكيفاش انت غتبدا به تيتولار غير حيت بديتي كتلعبوا في الماتش اللي قبل واحد 10 ربع ساعه دخلتيه في الماتش، غادي نبدا به وغادي نريسكي به. اولا لانه ماشي في الجاهزيه ديالو 100%، وبالتالي شفتي بزاف ديال لي باس راتي كان عنده، كان عنده شويه ديال الديشي حكيمي، كان نشط لك الجهه اليمينيه، ولكن راه هذه غير تنزانيا في الاخر وفي الاول راه غير تنزانيا هذه. يعني ما راكش لاعب ضد الكاميرون، ما راكش لاعب ضد السنغال، ما راكش لاعب ضد مصر. بحال هاد المنتخبات هادو اللي هما قويين طبعا وغادي يعرفوا يتعاملوا معك اكثر لانه عندهم الكاليتي، عندهم الجوده ديال اللاعبين، مع هادو راه ما غاديش تضيم. كيفاش انت كتسمح لراسك انك تدخل حكيمي وتخلي شيبي اللي جاهز اللي عطى مؤشرات ديالو قويه، واللي تقدر انك تلعب حكيمي في الشوط الثاني وتعطيه ديك نص ساعه مثلا الاخرى اللي فين هو يزيد يتاقلم مع الماتشات باش تقدر تبدا به مثلا الماتش الجاي ضد الكاميرون تبدا به كتيتولار. وكان هذا هو اول استنتاج اللي انا استنتجته، هو ان الركراكي كاع ما كيتعلم من الاخطاء ديالو، كاع ما كيتعلم من التجارب السابقه ديالو. وبالنسبه لي هذا المشكل هذا غادي يخرجنا في حيط، حيت الخصم الجاي ماشي هو تنزانيا، ماشي هو زامبيا، ماشي هو مالي، ماشي هو جزر القمر. الخصم الجاي اللي شفنا اليوم الماتش ديالو مع جنوب افريقيا خصم قوي، وخصم اللي واقفين على الصح، وخصم ما غاديش يكون سهل، وعندهم صراحه الجوده، عندهم الجوده خصوصا في الشق الامامي، الشق الهجومي ديالهم كاميرون. ولكن نخليو ان شاء الله الحديث على الماتش ديال كاميرون حتى المره اخرى. اللي خرجت به كذلك كخلاصه من هذا الماتش هذا وهو المشكل الدفاعي اللي ما خدمناش عليه، واللي باين انه عندنا واحد الدفاع واخا ما تختبرش اليوم اختبارات كثار، ولكن غير دوك جوج فرص اللي تختبر فيهم راه تقريبا كانوا راس بوطو مع بونو. اللعاب كيلقى راسو راس بوطو مع بونو. اللقطه الاولى ديال سايمون مصوفا، حنا كمغاربه عارفين شكون هو سايمون مصوفا لانه لعب مع الجديده ولعب مع الوداد، فعارفين انه يعني تقريبا من 5 الفرص يقدر يسجل 4 عادي ماركي وحده. فجاتنا عادي ديك اللقطه، ولكن كون كان شي واحد اخر، كون كان شي ساديو ماني، كون كان تماك شي مبومو، كون كان تماك شي اماد ديالو، واش زعما غادي يسجلها راسو راس بوطو غادي يخشيها بالراس غيتخشاش. فعندنا مشكل حقيقي في الدفاع. الانيماسيون ديفونسيف ديالنا، التنشيط الدفاعي ديالنا فيه اشكال كبير. شحال من فرصه تعطات للخصم لقينا فيها انه الخصم او المهاجم ديال الخصم كيلقى راسو راس بوطو وفاس مع بونو. انا غير اللي باقي عاقل بعدا عندك فرصه واحده ديال جوز القمر فاش خونا قلب الياميق، وفرصه اخرى ديال مالي الا باقي عاقل مزيان، وكذلك واحد الفرصه ديال زامبيا. وعاد اليوم نفس الشيء، واحد جوج ديال الفرص اللي ربي حفظنا فيهم وصافي. حاجه اخرى غادي نتكلموا عليها وهو داك البطء ديال اخراج الكره من خط الوسط. رجع اليوم ورجع بواحد الطريقه اللي انايا خلعتني، رغم انه ما كاينش امر هبط ولكن ما كاينش اناحي كذلك.
وناحي اللي اليوم تصاب وما عرفناش علاش، كل واحد شنو كيقول، انا شخصيا ما عرفش علاش. فاذا غاب لك اناحي، واش صافي داك خط الوسط غادي يضربوا الشلال؟ واش صافي ما نقدروش اننا نخرجوا كره مره اخرى؟ البطء الكبير، الرعونه كذلك اللي كاينه في المستوى الهجوم. وهنا غادي ندويو على الخطه، وهنا غادي ندويو على واحد الحاجه كانت باينه، وهو تعليمات ديال الركراكي انه اي واحد يجد كره في الجنب لا اليسار لا اليمين خصو يهز كره، خصو يسونطري. هذه كانت بانت لينا لدرجه انه شي مرات الزلزولي كتلقى عنده ليسباس، عنده مساحه قدامه فين يزيد يدخل ويدخل كاع الكاري، كتلقى غير كيشد لك يهز راسو، خصو يسونطري. واخا هذه الطريقه هذه حل من الحلول الهجوميه، ولكن واش عندك الادوات ديالها؟ واش دخلتي اللاعب المناسب باش يلعب بهذه الطريقه؟ واش دخلنا مثلا نصيري بلاصه الكعبي؟ الكعبي اليوم كان واضح على انك غادي تلقى مشكل باش توصل له الكره، بحكم ان طنزانيا وبحكم انه غاموندي عارفك مزيان وقالها كاع في التصريح، قال لك انا عارف الكراكي كيفاش كيلعب. وكان واضح بالنسبه لنا انه غاموندي قاري مزيان الكراكي، دارسو مزيان، عارف كيفاش يسد عليه اللعب، وسد عليه اللعب نيت ديال بصح. خاصك مره اخرى اكسبلوا انديفيدويل، خاصك مجهود فردي ديال اللعاب باش تحل به المشكل، بالاضافه الى تعامل سيء من الجول. هاد لا كومبينيزون، هاد التشكيله هادي باش انك تماركي. يعني خاصك ابراهيم دياز يشد كره ويراوغ عاوتاني على المستوى اللي راه البيت الى جينا نطابقوه مع البيلانتي اللي كنا خدينا مع مالي، راه نفس الحركه تقريبا نفسها. كيشد دياز على المستوى الايمن كره، كيراوغ خونا وكيدخل بها، راه نفس الحركه، غير هو في ماتش ديال مالي خونا قاسها بيدو، ومع ذلك ابراهيم دياز كمل الكره، عاد رجع البيلانتي الحاكم من بعد. نفس الحركه، نفس اللعيبه. اليوم طحتي مع طنزانيا، ديك المره طحتي مع مالي، من غادي طيح مع السنغال ولا طيح مع شي واحد اللي صحيح نيت، حقاش دابا راه بقاو غير هما، راه بقاو غير المنتخبات الثقيله. عندك دابا الكاميرون، عندك الجزائر غالبا هما غادي يدوزوا، عندك السنغال، عندك مصر، هادو هما اللي بقاو. واش كتظن الا بقيتي غتلاقى مع الا تلاقيتي مع واحد من هادو، واش غادي دير نفس الحاجه وغادي تعول عاوتاني على دياز وعلى الله يخلق لينا شي حاجه وعلى الله يماركي؟ وعاوتاني لا كاليتي ديال الحارس اليوم ديال طنزانيا كان حارس عالي جدا. من ديك الزاويه مثلا بالنسبه للحراس راه حشومه تماركا لك من ديك الزاويه بحال ديك الطريقه، ومع ذلك تماركات. وفاش ماركينا اشنو درنا؟ ما بقيناش مازال كنحاولوا اننا نزيدوا البيت الثاني. شفنا التعامل اللي كان خايب ديال اللعابه مع الكرات، وشفنا كيفاش انه بلاص ما نتابروا، بلاص ما نزيدوا القدام، بلاص ما نجروا كره لقدام ونحاولوا نخلقوا خطوره، ماشي هذه المره من طرف الاطراف، ولكن علاش ما كنحاولوش نلعبوا من العمق؟ علاش ما كنحاولوش نلعبوا ندخلوا بها، نبينيتريو بها من الوسط؟ ما كاينش. علاش؟ حقاش سادين عليك. الحلول ديال الركراكي بالنسبه لهذا السيناريو، واش ما كانش باين ليه هذا السيناريو؟ زعما ما كانش كيتخيلوا، ما درش هذا الامر هذا. ما عرفش بلي طنزانيا تحاول ما امكن تسد عليك، خصوصا غتسد عليك من الوسط. واخا هاي سد عليك من الوسط، بغيتي تلعب انت على الاطراف ياك، بغيتي تلعب على العرضيات، بغيتي تهز كواري، فينا ونصيري اللي اجمعت الامه ياك على ان النقطه القوه الوحيده اللي عنده واللي كتشفع عليه ربما باش انه يكون في المنتخب وهو الضربات الراسيه. علاش انت ما باديش به؟ الا انت باغي تلعب بهذه الطريقه، انا معاك انه خاص الكعبي هو اللي يكون تيتولار، وكعبي بيرفورمانس ديالو كبيره والاداء ديالو مزيان وتبارك الله ماركي وهذا، ايه معاك انك تلعب به. ولكن اذا تدخل بايوب الكعبي، علاش غتلعب بخطه ما كتناسبش ايوب الكعبي؟ علاش غتلعب بواحد الخطه اللي غتقتل بها ايوب الكعبي؟ علاش الكعبي بان اليوم ماشي في الحاله ديالو مزيانه؟ واش عطينا الادوات، وفرنا الادوات المناسبه باش انه الكعبي هو اللي يكون فينيسور، هو اللي يكون ذاك راس الحربه اللي غادي نرتكزوا عليه ونزيدوا به لقدام ونقدروا كاع نماركيو به؟ لا، ما يمكنش انت تلعب ليا بادوات ما مناسباش راس الحربه ديالك وتسنى منه انه يماركي. فهاد المشكل هذا بالنسبه لي انا كامل كنرجعوا الركراكي راه هو اللي كيقتل راسو، راه هو اللي كيصعب الامور على راسو. ما يمكنش الكل شيء كيدوي على نفس الحاجه. وحتى يعني تفائلنا من بعد الماتش الاخرين ديال زامبيا وقلنا انه ربما فهم الرساله، وكاين اللي قاعد يتكلم على انه الناس ريحوا معاه ودوا معاه، ما عرفتش هذه كاين اللي كيكذب، كاين اللي كيأيد هذا الامر هذا. ولكن حتى قلنا انه راه واقيلا راه عاق وراه فاق وراه فهم وراه عرف شكون اللي خصو يدخل وشكون اللي ما يدخلش. كنجيو كنتفاجئوا كنلقاو نفس اجي ندوي شويه على التغييرات. بغيت نفهم اشنو المغزى من انك تخرج مزراوي وتدخل بلاصتو صلاح الدين. يعني واش المزراوي ما كانش مؤدي الدور ديالو؟
واش صلاح الدين غادي يزيدنا شي كاريتي اللي ما عندش مزراوي على المستوى الايسر. بغيت نفهم هاد التغييرات ديال بوست بار بوست. شنو هو الابداع اللي كاين في التغييرات؟ خرج مدافع ايسر دخل مدافع ايسر، خرج راس حربه ودخل راس حربه، خرج جناح دخل جناح. فين كاين الخلق ديال الحلول بهاد التغييرات؟ مثلا انا اللي كنعرف ان المدربين فاش كيوحلوا، فاش ما كيلقاوش حلول كيلتجئوا لدوك التغييرات، وخصوصا تبارك الله اليوم عندك 5 ولا عندك 5 ديال التغييرات، ما بقاوش غير 3، باش تخلق بهم حلول، باش تفاجئ بهم الخصم، باش انك تغير من التكتيك ديالك، باش انك تغير الخطه ديالك، باش انك حتى الديسبوزيتيف ديالك. الخطه ندخل ب 4-4-2، ما نقدر نقلب الانيماسيون ندير 4-2-3-1 4-1-4-1. كي عطى الله ما تقلب، عطى الله لي سيناريو اللي تقدر تخدم بهم، عطى الله الحلول اللي تقدر تبدا بهم، خصوصا انه انت عندك الجوده طالعه على الخصم ديالك. هذه راه تنزانيا اللي مخير فيهم شكون هو ساماطا، كيلعب معاهم من القرن 19 نفسه. ولا ما كاش ساماطا كاين سايمون مصوفا. دابا دخلنا عليكم بالله، واش سايمون مصوفا وساماطا هو الكعبي، هو الزلزولي، هو دياز، هو اجي نقارنوا حنا غير خط واحد اللي هو الخط الهجومي. ما يمكنش غاموندي كندوي على غاموندي اللي شكون درب الوداد، درب الحسنيه، درب مدرب يعني عادي جدا في القاره، مدرب ديال سيمبا ولا ديال يونغ افريكانز في تنزانيا. ما يمكنش بحال هذا المدرب هذا بالادوات البسيطه اللي عنده يقدر انه يوقفك في تيرانك، في ارضك، في الملعب ديالك، في كل شيء اللي كنعنيو بانه توفر لك جميع السبل ديال النجاح، وانت بحال انت مصر على انك ما تنجحش. واللقطه الاخرى ديال المسينه بغيت نرجع ليها ونسدوا كاع حنا الموضوع هذا، لانه نفس الحوايج كيبقاو يتكرروا، نفس الهضره كتبقى تقال. وفي الاخر نختموا بالحديث شويه على الماتش ديال الكاميرون. اللقطه ديال المسينه انا غير بغيت نفهم واش عندنا هاد اللاعبين ولا هاد الستاف هذا ولا هاد لي تكنيسيان واش ما كيتفرجوش مثلا في الماتشات، ما كيشوفوش على انه اللقطه اللي كانت اليوم واللي السبب ديالها هو فقدان التركيز في اواخر اللحظات ديال الماتش. واش ما كتشوفوش على انه نفس اللقطه ديال البارح ديال تونس مع مالي، يعني مدافع في اخر اللحظات باقي لك 5 دقائق وتسالي الماتش ديالك وتاسيوري الرباح ديالك والتاهل ديالك، كيفقد التركيز ولا ما عرفش كيفاش كيدير وكيتسبب في ضربه جزاء اللي خلات انه المنتخب ديالو يتقصى. تخيل انه طراو معنا نفس السيناريو اللي هما يعني هذاك الاحتكاك. انا معاكم انه ماشي ضربه جزاء، ولكن احفظ الله وصافي، راكو كان حكم اخر يقدر يحسبها وسير انت حيدها ليه. فانا علاش غادي نحط راسي اصلا في هذا النوع ديال لي سيتواسيون؟ علاش نحط راسي انايا في واحد الوضعيه اللي نخلي 50-50 ونبدا نطلب ونرغب ويا ربي وعندك ويا ربي تسلك علاش؟ خصوصا انه بعيد على المجال ديال اللعب، بعيد على المرمى، كره مقتوله، ماشي حتى فرصه، ما عندها حتى شي معنى. اجي فخاص التركيز ماشي 90 دقيقه، اكثر من 90 دقيقه. فين ما بغيت توصل في هذا الماتش هذا توصل، خاصني نبقى ديما مركز. على الله هاد النقطه هذه نركزوا عليها في الماتش الجاي. دابا ندوي على الكاميرون اللي نقدروا نقولوا في الباركور ديالها في دور المجموعات وحتى الماتش ديال اليوم تعذبات شويه، كلات دق شويه، ولكن هزات راسها وتاهلات، ودابا هما في الكارت فينال. انا هاد المنتخبات هما اللي كيخلعوني اكثر، حيت جربوا المعاناه وجربوا يسوفريو وتعلموا وعرفوا كيفاش انهم يلعبوا ضد منتخبات اللي نقدروا نقولوا تقريبا في المستوى ديالهم، ولا كاع شي مرات كيكونوا مستوى احسن منهم، ولكن كيقدروا انهم اشنو يتعايشوا مع الماتش ويديروا الاكسبلوا ديالهم ويخرجوا بالهدف ديالهم من الماتش. في الاخر قتلتي الماتش ديال ساوث افريكا ديال جنوب افريقيا، نقدروا نقولوا مع بدايه الشوط الثاني فاش ماركيتي الثاني، وعرفتي كيفاش تدبر الماتش. وبالنسبه لي انايا المدرب ديال الكاميرون اللي هو مدرب ديال كوتون سبور الكاميروني اللي جابوا ايطو، مدرب محلي كيدرب في البطوله المحليه ديالهم في الكاميرون اللي اصلا كتعاني ربما واقفه من شحال هذه، هو اللي كيتولى التدريب ديال الكاميرون ديال المنتخب، وعرف انه يقرا هيغو بروس اللي هو مدرب عادي جدا، عرف يقراه وعرف يقرا الاسلوب ديالو وعرف انه يوقفوا. هادشي اللي ما درتيش انت في لاكان اللي فاتت وخليتي انك تخرج مع ماشي ساوث افريكا ولكن سان داونز بكاع دوك التصريحات ديال هيغو بروس، كاع ديك الهضره اللي قال لك، لانه هيغو بروس هو قالها لك ديك المره، قال لك انا عارف هذا الركراكي هذا باش كيلعب، هو مدرب محدود، افكاره واضحه وانا غنعرف نوقفه، والصراحه وقفك وخسرتي مع 2-0. تخيل ان المدرب محلي في الكاميرون عرف انه
يتعامل مع المدرب العادي اللي هو هيغو بروس، ويعرف انه تا يوقفو، ويعرف انه كيفاش يدي التاهل من عنده وداه. فهاد السير الكراكي اشنو غيقدر يدير في الماتش الجاي؟ اللي كنتمنى شخصيا، انا شخصيا ما زعما فقط شويه الامل في التتويج. الا بقينا بهذا الشكل، ولا بقينا مصرين على ارتكاب نفس الاغلاط ونفس الاخطاء، وبقينا ماشي غير مصرين على ارتكاب نفس الاغلاط، ولكن مصرين على انه من نعاونوش رؤوسنا بكاع هاد الظروف الموفره، وما نعاونوش رؤوسنا، بالعكس حنا نقتلوا رؤوسنا. فاللي كنتمنى ان السير الكراكي ياخذ دروس وعبر هاد المره هادي ديال بصح، ويطبقهم ديال بصح. لان الكاميرون راه ماشي اللعب، خصوصا انه ما عندكش تاريخ زوين مع هذا المنتخب هذا في كاس افريقيا. وتيقرب ان شاء الله الماتش اللي غيكون نهار الجمعه، وديك الساعه نديروا شي فيديو ندويو ان شاء الله، ونتكلموا على كيفاش نقدروا نلعبوا والسيناريو ديال الماتش عموما. هادشي اللي كان بالنسبه لي اليوم. كان معكم طه. خليوا لي التعاليق ديالكم، الناس اللي يلا كيكتشفوا القناه ديروا سبسكرايب، شاركوا في القناه، وكنتمنى انه نشوف التعاليق ديالكم ونشوف الاراء ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله.